كوكو تو الموند، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناه ديال لاميس بلا نوفا. الوغ اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم غنقدم معكم الكريب، غنقدم معكم اسهل طريقه باش نقدوا الكريب بالنسبه لكاع البنات اللي ما كيصدق ليهم. دوكو جيت لكم باسهل طريقه باش نقدوا الكريب وغادي نزينهم معكم. ما تنساوش تقولوا لي كيجيكم في لي كومونتير، راه ديما كنقراهم كنقول لكم ميرسي بوكو. الوغ دوك هنا غنستعملوا 500 ملل ديال الحليب. عندكم هنا واحد السلافه ديال لا فارين تكون مغربله. عندكم هنا 3 البيضات، معلقه كبيره ديال السكر وشويه ديال الملحه يعني بانسي. وعندكم هنايا 2 ساشي ديال سكر فانيي. بروميير شوز غادي نديرو غادي ديروا البيض في الميكسور. دوكو عندكم الحليب والبيض خاصو يكون في حراره المطبخ، هذه سي اون تاب تري تري امبورطون باش يصدق لكم الكريب. الوغ كيف تشوفوا هنا غادي ديروا 3 البيضات ديالكم يعني في الميكسور، وغادي تزيدوا عليهم لي سكر فانيي. دونك السكر فاني aussi غديروا 2 ساشي ديال سكر فاني. الوغ سكر فاني اش غنديروا 2 ساشي باسكو سكر فاني كيعطي واحد النكهه اللي جديده بزاف للكريب، سورتو يعني هو لا باز ديال الكريب. دوكو غادي ديروا 2 ساشي ديال سكر فاني. الوغ بالنسبه لو سكر انا استعملت معلقه كبيره، حتى من بعد غادي ندير الشوكولا باش نزين الكريب باش ما يجيش حلو بزاف. من الاحسن نديروا معلقه وستيبو على كل واحد. الوغ غديروا هنا لا بانسيت سيل، غادي ديروا الحليب دونك 500 ملل ديال الحليب، وغادي تزيدوا عليهم لا فارين. دونك لا فارين احسن تكونوا ديجا مغربلاه باش باش ما يبقاش ديك الكويرات باش من بعد ما ديرش لكم في الميلونج. الوغ دونك هنايا غادي تحطوه في الميكساج بوندون واحد 3 5 مينوت هكاك. ابري غادي تحطوه يرتاح، تخليوه في الميكسور ديالو يرتاح بوندون واحد 25 مينوت. ومن بعد غديروه في واحد لو سالادي بحال هكا ولا في واحد لو بول كبير باش نقدروا نبداو نطيبوا الكريب. الوغ دوك هنا غتشدوا واحد لو مورسو ديال الزبده وغادي ديروه في المقله ديال الكريب. ومن بعد غادي تهزوا واحد المغرفه وحاولوا ما تعمروهاش كلها، غير شويه، وديروها وسط المقله ودوزوا المقله مزيان. وغادي تديروه في المقله وخليوه طيب على خاطرو. الوغ دونك باش كيفاش تعرفوا واش تقدروا ديجا تقلبوه ولا لا، نورمالمون كي يدير له واحد لي بتي تخو في الكريب، و او ميم طون كتشد فراسه شويه. و سمو راسكم تسنى تطلقها لكم المقله عاد تقدروا تدوروها. الوغ دوكو هنا غديروا هاد العمليه لكاع لي كريب ديالكم، يعني الميلونج كله ديالكم غديروا اشاك فوا غديروا واحد لو مورسو ديال الزبده في المقله، وغادي يعني عاد غادي دوزو في المقله كلها. سي تري امبورطون. عاد تقدروا تحطوا الميلونج ديالكم من بعد كيف تشوفوا هنايا بهذا الشكل هذا. خليو تطلقها لكم المقله، سي تري امبورطون، ولا غادي تقطع لكم وسط المقله اي سي با بيان. دوكو عاد غتهزوها دوروها. كيف تشوفوا هنا كتحمر لكم اللور مزيان، غتخليو دو لوت كوتي وسيتي تحمر لكم مزيان. عاد تقدروا تحيدوها. دونك كيف تشوفوا هنايا درت كاع الكريب كله. كيف تشوفوا تيجي زوين رائع. الوغ دونك هنا غادي نزينوه اونصومبل. تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو. انا غادي نستعمل الكراميل وشوكولا. دوكو غادي ديروا الكراميل هكا من الفوق مزيان، وغادي تقدروا ديروا الشوكولا والسي بس ديبون. انا بيرسونيلمون استعملت الكراميل والشوكولا. من بعد غادي ديروا كيف تشوفوا هنا الشوكولا والسي كدوزوا فوق الكريب كله. دوزوه مزيان فوق الكريب باش يجي لكم زوين، باسكو داكشي نقصت من السكر باسكو الكراميل مع الشوكولا كيكون حلو. دوكو بلا ما نزيدوا الحلاوه ديال الكريب مع الحلاوه ديال الشوكولا كراميل. من بعد من الفوق غادي تقدروا تزينوا لي زامون ديفيلي، تقدروا ديروا لي فيرميسيل، سا ديبون كل واحد كيفاش كيستعملهم. الوغ ابري بعد ما درتو الرقيق ديال اللوز تقدروا تزيدوا عاوتاني الكراميل والشوكولا باش يجي باين من الفوق. و دونك هذا هو الشكل النهائي ديال لي كريب. صراحه لي كريب كيعجبوني بزاف، كيجيو زوينين في الكوتي ولا في الكوتي ولا الا كان عندك الضياف تو فريمون سي باس بارتو يعني. سي تري تري بون بور لو ديجوني اوسي، سا ديبون. الوغ دونك لا فيديو قربت لا فان ديالها. كنتمنى الكريب ديالي يكون عجبكم بزاف، كنتمنى تكونوا جربتوه. نقول لكم باي باي.